عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة حمادة آدم عاشر الغاية المصرية. بمسي وبصبح عليكم. أحلى مسا على كل المشتركين حمادة آدم. أنا بشكر الناس اللي بتدعمنا بشكل محترم على دماغنا من فوق، وأي حد بيكتب لنا كلمة حلوة على دماغنا من فوق. موضوعنا النهاردة معانا أخونا عاطف كلاكيت تاني مرة على اليوتيوب. بعد التجديد هنشوف النهاردة عاطف هيقدم لنا إيه في المحل بتاعه بعد ما وضبه. اللهم صل على النبي، ربنا يجعله عليك فتح خير يا عاطف. عايزين نشوف بقى انت بتبيع ايه، كله في اطار الحمام برضو والطيور والحيوانات، مش هنخرج بره الاطار. نخش في مجال الحيوانات الاول ولا العصافير؟ اللي يريحك، الكاميرا بتاعتك واللي انت عايزه. انا شايف بسم الله ما شاء الله انت مروق الدنيا في حته المحل وظابط فرشه، الله اكبر عليك، ربنا يصلح لك الحال كده. فانا شايف في اكياس كده حاجات انا اول مره اشوفك، عايزينك تكلمنا عليها وتعرف الناس عليها. نخش على علي صوتك كده عشان الناس حاجه زي تسمعك. كده عامله 25. دي يا عاطف؟ نوع تاني رمله. دي رمله بتاعت قطط يا جدعان، الناس اللي بتربي قطط دي رمله بتاعت قطط، بس هو بيقول لك دي انواع. ورينا كده عاطف ايه اللي عندك كده، ورينا كده. في حاجه زي كده مصري ب 10 جنيه تتباع بره ب 15. تمام. الله يفتح عليك. عاطف مدمر السوق، وريني كده يا عم محمد، نشوف عاطف كده. انت مدمر السوق يا عاطف. لا برضه نوع تاني نفس الكلام. كل دي رمله قطط برضه يا عاطف. حاجه زي كده ده نوع تاني برضه تتباع ب 25. كل دي رميه برضه. انت بتبيعها بكام بقى؟ 20 بس. ربنا يصلح لك الحال. نخلص بقى حاجه حاجه، نخش في القطط دي والكلام ده وبعد براي كده. فيتا اهو. ده اكل القطط ده يا جدعان. 45 انا ببيعه ب 40. سايب اللي حابب برضه نص، حابب ربع الكلام دوت عادي. ده الاكل بتاعهم، الاكلات بتاعتهم اللي هي زي المس او زي المس الاكله أو بتاعتها. الأكالة. الله يفتح عليك يا عاطف. الاثاري بتاعتهم اهي. على ما بسم الله ما شاء الله. دي ايه دي يا عاطف؟ دي الاثريه بتاعتهم. اللي هم بيقعدوا فيها، دي اللي بتفرش بتحط لهم فيها فيها. الرملة. الله يفتح عليك. ده الجاروف بتاعهم اللي بيشيلوا بيهم ده كل اي حاجه تخص القطط يا جدعان. دي القطط. خلصنا القطط، هنخش عندك ايه تاني يا عاطف؟ نخش في مجال السمك. عنده اهو كده يا جدعان، برضه عنده سمك زينه اهو. الناس اللي بالله هوات البوكس هو بتاع السمك. القطط برضه. ده البوكسات بتاعت القطط يا جدعان. السمك ده السمك ده. الناس اللي هي بتربي سمك زينه والكلام ده. بسم الله ما شاء الله. عندي المواتير اهي. دي المواتير. الموتور ده بيتباع بره ب 50 جنيه. انت بتبيعه ب بكام؟ 40 بس. ده بعين واحده ولا بعينين ده يا عاطف؟ ده بعين واحده. ده بعين واحده ماشي. في الفلاتر اهي بيتباع بره. ده الفلتر ده يا جدعان. 95 بره. اه بيتباع ب 85 بس. الله يفتح عليك يا عاطف. ده اكلهم. ده اكل السمك برضه يا ده اكل جدعان. السلاحف المائيه. اللهم صل على النبي. ده بتاع السلاحف المائيه، الناس اللي بتربي سلاحف مائيه يا جدعان. عندك ايه تاني؟ القطره بتاعتهم برضه غذاء ليهم. دي الحاجات اللي هي في الحوض يا جدعان، لما حد بيغير الميه والكلام، دي الحاجات اللي بتتحط. تمام. في عندك حاجات فوق دي يا عاطف. بلورات بقى زي ما انت عايز، الكاسات جميع المقاسات اللي انت عايزها. الله يفتح عليك يا معلم. تمام. نخش بقى على العصافير. نخش على العصافير. بصوا يا جدعان، المحل بسم الله ما شاء الله متناسق فيه كل حاجه. دي عصافير اللي هي الاسترالي ديت. وفي كوكتيلات اهي برضه يا جدعان. اهي. تمام. ودي اللفاظ بتاعت العصافير. مستورد ده ولا مصري يا عاطف؟ ده مستورد كله، ما بيوصلش في مصر. الله يفتح عليك. بكام بقى القفص ده؟ القفص ده بره ب 70 جنيه، انا ببيعه ب 60 بس. الله يفتح عليك. بحاجته. ده بتاع كوكتيل يا جدعان، بحاجته اللي هو ايه بقى يا عاطف؟ القش بتاعه ده. وبالاكاله. الله ينور عليك يا معلم. ماشي شايف؟ اسعار يا جدعان، اسعار سوق يا جدعان. ده بيتباع ب 15، انا ببيعه ب 12 و 13. الله يفتح عليك يا معلم. دي الشوش بتاعت الانصاص دي يا جدعان. صوص والكوكتيل. دي بتاعت الكوكتيل. العصيان بتاعتهم اهي برضه. واكل العصافير بتاعهم اهو. اكل العصافير والكالسيوم اهو. السيبيا. السيبيا. الله يفتح عليك يا عاطف. خش بقى في الحمام، بسم الله ما شاء الله. حمام نساء كبيرة اهي. الصغير اهو.
مكالف مكالف من الكبير، اللهم صل على النبي. وعندك طواجن يا طواجن عاطف، برضه بسم الله ما مقاسك شاء اللي الله. عايزه. الله يفتح كبير عليك يا عم. وصغير. وبرده في حمام يا جدعان، بس النهارده عشان ايه كان في سوق وكده، ربنا مرضيه شويه يعني، مش هتلاقي حمام كتير. ازاز اهو. ازاز هندي ده. الله يفتح عليك يا معلم. دول حطيتهم لمزاجك منظر في المحل دخلوا دلوقتي. المحل بس. الله يفتح عليك يا معلم. ناخد بقى شوت كده بره كده عشان في حاجات تاني. ده يا جدعان واجهة المحل من بره. المحل ده يا جدعان عندنا في امبابة في الكيتكات. اي حد حابب اي حاجة يتواصل مع الارقام اللي موجودة دي، اللي انت شايفها على اليافطة دي. خش على الكلاب. كمان في كلاب. طبعا. بسم الله ما شاء الله. كمامات اهي. الكمامه دي ب 45 هبيعها ب 30 بس. انت عاطف، انت ضارب الاسعار يا عاطف. الله يفتح عليك يا معلم. دي بتتباع ب 30 هبيعها ب 25. دي بتاع الكلاب دي برضه يا عاطف. الله يفتح عليك يا ذرة معلم. صغيرة. سلاسل. حزمة. سديري. الله ينور يا معلم. خناقات. لا انت بسم الله ما شاء الله مروق على نفسك يا معلم. سديري صغير بتاع جراوي. ده بتاع جراوي اللي هي الصغيرة ديت. ده بيتباع ب 100 جنيه بره. انا ببيعه ب 80 بس. الله ينور يا معلم. وبرده في قصة الحمام يا جدعان، برده أي حد حابب حمام من أي نوع بيتواصل مع أي حاجة، وأي حاجة موجودة بأمر الله يعني. الله ينور. المحل ده موجود عندنا في الكيتكات في امبابة يا جدعان. ده شكل المحل من بره أهو، ومن جوه بسم الله ما شاء الله. ربنا يجعله فتحة خير كده يا رب على الناس كلها كده، وكله في إطار الحمام. الله ينور يا معلم عاطف، ربنا يصلح لك الحال يا معلم. انا اتشرفت بيك يابا ان انت موجود معايا في القناه. ربنا يصلح لك الحال يا عاطف. ماشي يا جدعان، لو عجبك الفيديو دعمنا باللايك، طب في اي حاجه اكتب لنا في كومنت، ما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم محمد ادم، والسلام عليكم ورحمه الله.